يسعد اوقاتكم، كيفكم؟ كيف الجميع؟ ان شاء الله كل متابعيني بخير، ان شاء الله بتضلكم على طول بخير. مساء الخير. بنبدا بالصلاة على الرسول، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله. جمعه مباركة على الجميع. اليوم بدي اعمل يعني كوكتيل كتير طيب. حاطه 3 موزات وجوفتين، قطعتهم تركتهم غسلتهم منيح حطيتهم مثل ما هن. رح احط ملعقة ملون طعام وجيلي جيلو يعني على نكهة الفريز، هحطهم بالحليب واحركهم. صار لونهم كتير حلو. بحطهم فوق الموز والجوافة. كمان ملعقة سكر بس، ورح بلش اخفق. صدقوني ريحتهم بتشهي، موز وجوافة وملعقة سكر، ملعقة جيلو على طعمة الفريز. هلا اضطريت اعمل هيك لانه الفريز ما لقيت فريز تحت بالسوق، فبيعطي نكهة. هلا ما تصدقوا عن جد، بس تروحوا عند البياعين اللي بيبيعوا عصير ما بيحطوا لكم فريز، بحطوا لكم حبة على الوجه بس كله جيلو، كله ملون طعام، فعن جد بتلاقي لونه زهر. فأنا ما بوثق، بعمل شو ما عملت بالبيت بلاقي أطيب وأنضف. هلا هيدا هون خلصنا، صار عندي كوكتيل بدي صبهم بالكبايات. وهيدا أطيب كوكتيل عملته، جوافة على موز، كتير بشهي وبنصحكم تجربوه. دمتم سالمين، bye.